هاي الوجبة الاولى. وين هالوجبه الاولى بس؟ لكومو. بس شيء كثير حلو وبهذا ال view، بهالمكان، بهالقعده. sorry، انت نزلته زمان، طلعت لي هلا. ايه. مصور في ايطاليا. إيه. كاتب لمستقبلتي المستقبلية: جهزي حالك تعيشي هون، بيت خبرك اني جاهزة. ملاحظة: الفيديو الأصلي بيبدأ بعد 40 ثانية. استنوا معنا. أهلا وسهلا في بيتكم، بيت المشاهير. قناتنا بتنشر سنابات وستوريات المشاهير بكل التفاصيل والكواليس اللي ما حدا بيفضى يفرجيكم إياها. تشوفوها أول بأول من غير صوتي ومن غير مونتاج. اشتركوا بالقناة وفعلوا الجرس واضغطوا على زر الإعجاب واكتبوا بالتعليقات شو حابين تشوفوا أكثر. عنا تحدي صغير بس واثقين فيكم. كل 100 مشترك مقطع نادر أو قديم للمشاهير، كل 1000 مشترك بث مباشر كامل من لايفات المشاهير. وعنا فقرة انت سألت والمشهور يجاوب. اكتبوا أسئلتكم بالتعليقات ونحن بنوصلها للمشاهير وبننزل الرد بالفيديو الجاي. وهلأ خلينا نبدأ ونشوف الفيديو سوا. اول يوم بايطاليا واول outfit. يا انت سلام. كمان يا سلام. يا سلام، شو هالحلاوه؟ تشليش شعرات ركبناهم على السريع. اه ايه. ساعدني انا غير كبست كبست الكبسات. بس حطيت وحده هون، وحده هون، وحده هون، تخيلوا وخلص صرنا جاهزين. okay، شو المخطط اليوم؟ اليوم الوحيد اللي نحن free فينا نقول فيه. لقلك. قلي. اول شيء بما انه جبال وهيك، فبعتقد انه بدها موتور. done. هيك صغير، تمام. okay. وبعدين نلاقي مطعم هيك قعداته هيك انه على البحيرة ودنيا وقعده هيك okay. رواق مع غدا. طيب. بعدين نطلع بنلفلف هيك شوي من المنطقه، بنشوف المنطقة كلها. يعني اليوم استكشاف المنطقه. استكشاف، ايوه استكشاف. okay. بس. makeup، let's go. بالغرفة عندنا بلكونة بتجنن، يعني بحس قعدة العمر فيها. شوفوا شوفوا قد إيه حلوه، شوفوا ال view ما شاء الله. wow، الورود كمان في وردتي. okay غيث حجز لنا موتور. يلا. الله على الاجواء. okay let's go. نحط helmet ضروري. بعدين beauty بخليهم 10، بخلينا هلا لبسك ال helmet. cute والله cute. أجواء. اجواء فحم. فحم. thank you cute. ما حد حسكر لك اياها؟ طبعا انا منيح انه لبست. حلو، يعني بصراحة كثير شيء بيبشر من اولتها. وانا وين بدي اقعد حبيبي؟ اظن نروح مشي احسن. النية علقانة براسي. شو هي؟ افشتشتونش اباشا بشينانو. افشتشتونش اباشا بشانوش. والله نار. هلا تعال غني لك baby عشان تعيش اجواء. اتشتشتونش اباشا بشينانو اتشتشتونش اباشا بشانوش. انا baby. ايه والله نار. هلا بقول عيدا اتشتشتونش وعيدا نفسها كمان. اكتشفنا انه كل المطاعم الطيبة الحلوة يعني المرتبة بتسكر الساعة 7:30. yes. بس حجزنا بواحد كثير حلو، بس رجعنا يعني من هون لوقت مستحيل نتحمل. وقفنا هيك بمكان كثير حلو. شوفوا شوفوا ال view. okay طلبت. المهم طلبنا اكل. هاي الوجبة الاولى. وين هالوجبه الاولى بس؟ وينها؟ ما بعرف، هي tartare كان شكلها بشهي، وهي بيتزا، بس انا اول مرة بشوف بيتزا هيك. صح؟ هي بيتزا؟ متاكد؟ yep. okay. بسم الله. بس ال view رائع. شوفوا يا جماعه، اجانا ضيوف. بطبطيط بطابط، شو يا جماعة؟ بط بطاط بطاط، ما احلاهم. ايه عاملين حركات اجواء والله. شوفوا لي القعدة اللي نحن قاعدين اصلا، شوفوا شوفوا الاجواء، شوفوا زدتي لهم اكل. بيقول لي انت شفت الوجبات اللي اكلناها، شو بدك زدتي لهم اياها؟ بنضل نحن بلا اكل. شوفوا شوفوا الاجواء، wow. صح حلو طلعت موتور صح؟ اي انت راح عليكم كثير. هلا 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 صورينا. تفتيرة الموتور يا جماعة، والله العظيم رحنا، والله العظيم والله العظيم لازم ترجعي بسرعة. قررت اعيش هون، قررت اعيش هون، نكبر هون، شو رايك؟ حلو. حلو صح؟ ناخذ هيك بيت هونيك. بس مش هون، بوسيتانو. ب Amalfi Coast. okay انه جنب بعض. تمام. طيب في story انت نزلته زمان طلعت لي هلا. ايه. مصور في ايطاليا. ايه. كاتب لمستقبلتي المستقبلية: جهزي حالك تعيشي هون، حبيت خبرك اني جاهزة. بس هيك حبيت خبرك. ايه شوفي هذاك بعتقد لما نزلت ال story يمكن عمور كان ضربني على راسي، ما كنت بوعي بعتقد، فنزلت ال story ونسيت امسحها. بس انه نزلت ولا ما نزلت؟ ايه نزلت، بس وعم تحكي مع مرتك المستقبلية ولا لا؟ ايه. ليكا وهي جاهزة. اخيرا صار فيني اقول لك هلا انه كان مقلب. كيف المقلب مرتك المستقبلية؟ في ناس عم يسبحوا بال lake، امشي نروح نسبح. هيك كومو، خلينا نسبح. لانه Lake كومو حلوة. طلعنا بنلفت شوي هيك حوالين المكان، نضيع وقت لبين ما يصير موعد العشاء. بس يا الله الحياة بسيطة. فرجيكم ال view. بسيط بس قدامهم ال view اللعين، ال view الرائع ما شاء الله. wow. wow. لك ليال لك ليال. لا اكلة هذا مو فرنسي maybe. ليكو ليكو عم باخذكم معي مشوار الطلعة. شوفوا لي الجمال، شوفوا. حلو، صرنا عاليين. oh my God، كنت حقول والله كنت حقول عاليين. لك adventure. لك لك كومو. okay وصلنا على العشاء. حبيت فرجيكم المكان، شوفوا قد ايه حلو. We're on a date by Lake Como. هذا احلى date بالعالم. ليش شفتي هدول الاثنين؟ وين؟ oh cute. والله على جو. فكرة اشتهيت. Are you thinking what I'm thinking? صح؟ والله بدها نطة. بدها نطة. والله بدها نطة. guys صار احلى شيء بالعالم. ما حقلكم لانه صور reaction، صور كل شيء على اليوتيوب، بس احلى هديه بتوصلني بحياتي. كيف بس؟ صدمتني، ما توقعتها. لعبة ولا الصدمات. ولا 1% توقعت. وفي شيء صار اليوم الصبح كثير غريب، يعني ما بدي احكي، بس I love you so much. I love you more. Guys، نفسي الكل بس ما فيني، I can't. بس شيء كثير حلو بهذا ال view، بهالمكان، بهالقعده مع هذا البس الحلو. يا عمري انت. I love you. يا عمري. يا سلام على الحب لما يدق بابك فجأة وانت حزين محتاج له بس حد. تليفوني رن تررن تررن واللي ردت يا عيني. بيب بيب. بيب بيب. Fall in love and اجواء صح؟ كيف اعمل لك اجواء انا؟ five star. With you, with you, with you, with you, with you. شوف الفيديو سوا. وهيك بيكون خلص الفيديو لليوم. إذا حبيتوا المحتوى لا تنسوا اشتركوا بالقناة، هتلاقوا زر أحمر تحت مكتوب عليه اشتراك، اضغطوا عليه، فعلوا الجرس، حطوا like، واكتبوا بالتعليقات شو أكثر لقطة حبيتوها وشو حابين تشوفوا بالحلقات الجاية. تذكير سريع، عنا تحد صغير بس واثقين فيكم. كل 100 مشترك مقطع نادر أو قديم للمشاهير، كل 1000 مشترك بث مباشر كامل من لايفات المشاهير. فقرة أنت سألت والمشهور بيجاوب. اكتبوا أسئلتكم بالتعليقات ونحن بنوصلها للمشهور وبننزل الرد بالفيديو الجاي من بيت المشاهير. كل يوم بننزل فيديو جديد ما يفوتكم. سلام يا حلوين من بيت المشاهير.